الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن سبحان الله وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء سبحان الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. سبحان الله. ما شاء الله. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ولا
ما ودعك ربك وما قلى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر سبحان الله. حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. سبحان الله. إنا خلقنا الإنسان من
الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه سبحان الله. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. سبحان الله. سبحان الله. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. سبحان الله. سبحان الله. إنا هديناه السبيل سبحان الله. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. سبحان الله. صدق الله العلي العظيم. الرجيم. سبحان الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم سبحان الله. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين سبحان الله. سبحان الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين سبحان الله. سبحان الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. سبحان الله. سبحان الله.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو. سبحان الله. فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان الله. سبحان الله. صدق الله